وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. زيارة عاشوراء. السلام عليك يا أبا عبد الله. السلام عليك يا ابن رسول الله. السلام عليك يا خيرة الله وابن خيرته. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين وابن سيد الوصيل. السلام عليك يا ابن فاطمة سيدة النساء العالمين. السلام عليك يا ثار الله وابن ثار والوتر الموتور. السلام عليك وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليكم مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. يا عباد الله لقد عظمت الرزية وجلت وعظمت المصيبة بك علينا وعلى جميع أهل الإسلام.
وجلت وعظمت مصيبتك في السماوات على جميع السماوات. فلعن الله أمة أساس الظلم والجور عليكم أهل البيت، ولعن الله أمة دفعتكم عن مقامكم وعزالتكم عن مراتبكم التي رتبكم الله فيها. ولعن الله أمة قتلتكم، ولعن الله الممهدين لهم بالتمكين من قتالكم. برعت إلى الله وإليكم منهم ومن أشياعهم وأطبائهم وأوليائهم. يا أبا عبد الله، إني سلم لمن صالمكم وحرب لمن حاربكم إلى يوم القيامة. ولعن الله آل زياد وآل مروان، ولعن الله بني أمية قاطبة، ولعن الله ابن مرجانا، ولعن الله عمر بن سعد، ولعن الله شمران، ولعن الله أمة أسرجت وألجمت وتنقبت لقتالك بأبي أنت وأمي، بأبي أنت وأمي. لقد عظم مصابي بك، فأسأل الله الذي أكرم مقامك وأكرمني بك أن يرزقني طلب ثارك مع إمام منصور من أهل بيت محمد صلى الله عليه وآله. اللهم اجعلني عندك وجيحا بالحسين عليه السلام في الدنيا والآخرة. يا أبا عبد الله، يا أبا عبد الله، يا أبا إني أتقرب إلى الله وإلى رسوله وإلى أمير المؤمنين وإلى فاطمة وإلى الحسن وإليك بموالاتك وبالبراءة ممن قاتلك ونسب لك الحق
الحرب وبالبراعة ممن أساس الظلم والجور عليكم، وأبروا إلى الله وإلى رسوله ممن أساس ذلك وبنى عليه بنيانا، وجرى في ظلمه وجوره عليكم وعلى أشيائكم. برعت إلى الله وإليكم منهم، وتقربوا إلى الله ثم إليكم بموالاتكم وموالاة وليكم، وبالبراعة من أعدائكم والناسبين لكم الحرب، وبالبراعة من أشيائهم وأتباعهم. إني سلم لمن صالمكم، وهرب لمن هاربكم، وولي لمن والاكم، وعدو لمن ناداكم. فأسأل الله الذي أكرمني بمعرفتكم ومعرفة أوليائكم، ورزقني البراعة من أعدائكم، أن يجعلني معكم في الدنيا والآخرة، وأن يثبت لي عندكم قدم صدق في الدنيا والآخرة، وأسأله أن يبلغني المقام المحمود لكم عند الله، وأن يرزقني طلب ثاري مع إمام حدى ظاهر ناطق بالحق منكم. وأسأل الله بحقكم وبالشأن الذي لكم عنده أن يعطيني بمصابي بكم أفضل ما يعطي مصابا مصيبة ما عظمها وعظم رزيتها في الإسلام وفي جميع السماوات والأرض. اللهم اجعلني في مقامي هذا ممن تنعله منك صلوات ورحمة ومغفرة. اللهم اجعل محياي محيا محمد وآل محمد، ومماتي ممات محمد وآل محمد. اللهم إنا هذا اليوم تبركت به بنو أمية وابن عاكلة العكبان اللعين ابن اللعين على لسانك ولسان نبيك صلى الله عليه وآله في كل موطن وموقف وقف فيه نبيك
صلى الله عليه وآله. اللهم العن أبا سفيان ومعاوية ويزيد بن معاوية، عليهم منك اللعنة العبد العابدين. وهذا يوم فرحت به آل زياد وآل مروان بقتلهم الحسين صلوات الله عليه. اللهم فضاعف عليهم اللعنة منك العذاب عذاب عليم. اللهم إني أتقرب إليك في هذا اليوم وفي موقفي هذا وأيام حياتي وبالبراءة منهم واللعنة عليهم وبموالاة لنبيك وآل نبيك عليه وعليهم السلام. اللهم العن أول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخر طابع له على ذلك. اللهم العن إصابة التي جاهدت الحسين وشايعت وبايعت وطابعت على قتله. اللهم العنهم جميعا. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله الآخر اللحد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. اللهم خص أنت أول ظالم باللعن مني وابدأ به أولا ثم العن الثانية والثالثة والرابعة. اللهم لعن يزيد خامسا ولعن عبيد الله بن زياد وابن مرجان وعمر بن سعد وشمرا وآل أبي سفيان وآل زياد وآل مروان إلى يوم القيام. سجود.